السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير كما العاده. وما نكونش ثقيله عليكم. جيت اليوم باش ندير انا وياكم واحد وجبه عشاء سهله ماهله، ما فيهاش حوايج بزاف. هي البنات هاد الوجبه كنعتمدوا فيها الحوايج لو غيست. الا كان عندنا بقى عندنا طيبنا الدجاج، بقى لينا الدجاج نفرتتوه، كان عندنا طيبنا كفته وبقات عندنا، نقدروا نديروا فيها كاشه، نقدروا نديروا فيها الطون. المهم هادو بيتزات كنقدروا نديروهم سواء في الباكيت اللي عندنا ولا في الخبز. انا غادي نديرهم في الخبز ديال بان دومي، في هاد لي طرونش. هما اللي غادي نستعمل انا، وتقدروا تستعملوهم كي قلت لكم. الا كان عندكم الباكيت كتقطعوه وتقطعوا باكيطه مثلا على 4، تخلوهم هكا طوال كيجيو زوينين حتى بالباكيت. انا البنات اش غادي نعطيكم المقادير اللي غادي ندير، وكي قلت لكم كيبقى داكشي على حسب اللي عندكم نتوما. انا غادي ندير عندي الموتزاريلا، عندي لي كروفيت، عندي الطون، عندي فرomاج غابي، عندي الزعتره ولا الزعتر، صوص طوماط، زيتون كحل، وواحد شويه زيت العود. صافي هادشي اش كنحتاجو. الا درتو البان دومي، حتى الا درتو البنات الباكيت، شدوا شويه زيت العود هو الاول ودهنوا به واحد شويه. هاد الخبز ديالنا كناخدوه بمعلقه بحال هكذا، وغادي نديرو بحال هكذا، ندورو عليها، وابخي ندهن بحال كندهنو في الخبز وصافي. غادي نديرو في كاع الخبز ديالنا كامل. نقدروا نقدموهم مع نديرو شويه د حراره الشوفان، ولا نديرو حراره السميده. صافي المهم ملي كندهنوا كناخذوا لاصوص طوماط ديالنا. صافي قلت لكم كندهنوا بلاصوص طوماط. غير حاولوا ما تكثروهاش بزاف، ولكن ما ديروهاش قليله باش ما تجيناش البيتزا ديالنا ناشفه ونمشيو للجوانب كامله. شتو هو راه كيتشرب الخبز هذيك لاصوص. تقدروا البنات طيبوا بصيله مثلا، الا بقى عندكم، اذا كنتو درتو الدجاج وبقى عندكم تقدروا طيبوا بصيله وديروها، ديروا بصله، ديروا فلفله. انا هذه علاش قلت لكم ساهله، لان ما غاديش ندير فيها حتى شي حاجه طيبه، غادي ندير فيها غير هادشي، هاد المقادير اللي وريتكم. حتى بالباكيطه البنات والله الا كتجي زوينه هاد الوصفه. صافي وكناخذوا، انا غادي ندير البنات الطون بالماء. الا درتو الطون بالماء، الا درتو الطون حاولوا تعصروه مزيان، ما يكونش فيه باش ما يفزكش لكم الخبز ديالكم. يبقى الهدف من هاد لي بيتزا ملي كيطيبوا كيجيو مقرمشين، سواء درناهم بالباكيت سواء درناهم بهاد البان مي، خصهم يجي الخبز ديالهم كيجي محمر. صافي غادي نديرو شويه ديال الطون، غادي ندير شويه ديال لي كروفيت من الفوق، نديرو عليهم الزعتره، نديرو الفرomاج ديالنا حتى هو. انا غادي ندير موتزاريلا وغادي ندير فرomاج غابي. تقدروا تكتفيو غير بحاجه وحده. وسورتو البنات في الجنيبات ديال الخبز، حيت ماشي بحال العجينه ديال البيتزا. العجينه ديال البيتزا واخا كتكون ما فيهاش في دوك الجنيبات هادو، حاولوا تمشيو للجنيبات ديروا فيهم شويه ديال الطون ولا الحشوه اللي كديروا، باش منين كنعضوا الخبز كيجيناش الخبز ناشف. صافي البنات وديروا بحال هكذا
انا غادي نزوق بحال هكذا بالموتزاريلا. غادي ندير شويه ديال الفرomاج، نفس الشيء غادي نحاول نجيب في الجنيبه حتى هما. صافي، وغادي ندير واحد الزويتينه بحال هكا في الوسط، وغناخدو شويه د الزعتر ولا الزعتره كي قلت لكم، كنديرو بحال هكا من الفوق. صافي، وكندخلو كنشعلو الفران بلا ما نسخنو الفران، نشعلوه وندخلوهم يكون في شويه فران مجهد واحد 200 درجه. كي قلت لكم هما هادشي ديال اخر لحظه، ما 200 درجه دغيا غيطيبوا لكم، كيتحمروا يشدوا في راسهم من التحت، وخص ضروري يتحمروا من التحت، ونخلوهم داك الفرماج يذوب وصافي وكيوجدوا. صافي نزوقوا بحال هكذا، وانتم البنات كتيجي. صافي البنات، من بعد ما طابت البيتزا ديالنا، ها هي كتجي على هذا الشكل. كي قلت لكم كنخليوها تحمر، كتجي شتو الخبز ديالها ما كيجيش رطب، كيجي مقرمش، كتجي زوينه البنات، وفكره سهله. قدموها مع شي سلطه ولا مع دي فريت. نخليكم البنات، ونتلاقاو ان شاء الله في افكار اخرى وفي فيديوهات جداد ان شاء الله.